هي خدمة الفرد، فلا بد أن تنهج أو تمارس سلطة معينة. إذا هذا لا يشكل أي مشكل بالنسبة لأي أحد، يعني الدولة من حقها ممارسة السلطة. لكن السؤال أو الإشكال المطروح هو ما طبيعة هذه السلطة السياسية التي يجب على الدولة أن تنهجها في علاقتها بالمحكومين أو بالمواطنين. بمعنى، ما طبيعة السلطة السياسية؟ هل هي سلطة فردية استبدادية أم سلطة جماعية ديمقراطية؟ هل تقوم على القوة والمكر والخداع أم تقوم على الرفق والاعتدال وعلى مبدأ فصل السلط؟ إذا ما هي السلطة التي يجب على الحاكم أن ينهجها أو على الدولة أن تنهجها في علاقتها بالمحكومين؟ طيب، للإجابة عن هذا الإشكال سنشتغل على أول موقف مشهور، موقف المنظر السياسي الإيطالي نيكولا ماكيافيل. إذا كما تعلمون أن نيكولا ماكيافيل غني عن التعريف، هو كان كاتب عام لحاكم فلورنسا في إيطاليا في القرن السادس عشر، ولف كتابا ضخما ويعتبر مرجعا أساسيا في مجال السياسة، وهو هذا الكتاب عنوانه الأمير برانس، يطرح فيه مجموعة من الوصايا والنصائح للحاكم إذ هو أراد أن يحافظ على سلطته. إذا نيكولا ماكيافيل يعتبر أن السياسة أو مجال السياسة هو مجال للصراع بين الحاكم والمحكومين، وبالتالي فهو يعتبر أن الدولة يجب عليها أن تكون تنبني أو تتأسس على القوة والمكر والخداع، وهذه الصفات نشرحها فيما بعد. إذا ينطلق ماكيافيل من منظور سياسي واقعي براغماتي، ليؤكد فيه أن السياسة هي مجال للصراع بين الأفراد والجماعات حول المصالح، وأن الناس في أغلبهم أشرار. هذا هو التصور ديال ماكيافيل، أن الناس بطبعهم خبثاء وأشرار وغير أوفياء، لذلك يجب على الأمير أو الحاكم أو رجل الدولة كي يحافظ على سلطته ويضمن طاعته واستمرارية سلطته، وأن يكون يعني مؤهل للاستعداد لاستعمال جميع الوسائل والأساليب، يعني أن يكون مستعد لاستعمال جميع الوسائل والأساليب الحيوانية والإنسانية طبعا، وأن يوظف القوة والعنف والبطش، وأن يوظف كذلك المكر والخداع والدهاء، فيكون ماكرا كالثعلب لكي لا يمكنه الوقوع في فخاخ الذئاب، ويجب عليه أن يكون قويا كالأسد لكي يرعب الذئاب. إذن هذا الأمر يمكنه إذا اقتضى الأمر ذلك، إذا ما كانش القوة والمكر والخداع، يجب عليه أن يتظاهر بالخصال الحميدة كالعطف والشفقة والوفاء والإخلاص والتدين حسب ما تقتضيه الظروف ومجريات العصر أو الأحداث. وبالتالي فالغاية هنا عند الحاكم تبرر الوسيلة، الغاية هي الحفاظ على السلطة، والوسائل لا يهم الوسيلة سواء كانت مشروعة أو غير مشروعة. إذا ميكافيل يقول يجب على الحاكم أن يكون ماكرا كالثعلب وقويا كالأسد، ويجب عليه أن يميل إلى المكر أكثر من القوة، لأن الذي يستعمل القوة لا يفهم شيئا في السياسة. لذلك يخلص ميكافيل إلى أن الدولة عليها فرض سلطتها وضمان استمراريتها وسيادتها، عليها أن توظف جميع الأساليب منها القوة والمكر والخداع، ولو كانت تتنافى مع القيم الأخلاقية فهذا لهم، لأن العصر أو الأحداث التي مر من ميكافيلي فرضت على الحكام أن يتعاملوا بهذه الطريقة. لكن هل يمكن أن نقبل بأن تتأسس السلطة السياسية وأن السياسة هي مجال الأخلاق أن تمارس بهذا الشكل الحيواني وبهذا الشكل لا إنساني؟ طبعا الحال الكثير سينتقد هذا الطرح، لكن إلى أي حد تتأسس السلطة السياسية على القوة والعنف والمكر والخداع؟ لا يمكن أن تقوم على الرفق والاعتدال وعلى القانون. فعلا هذا ما سيؤكده ربما الفيلسوف العربي المسلم عبد الرحمن ابن خلدون. عبد الرحمن ابن خلدون مفكر عربي إسلامي من أصل تونسي، يعني غني عن التعريف ومشهور بكتابه المقدمة أو مقدمة ابن خلدون، يتحدث فيها عن العمران وعن الاجتماع وعن العصبية والقبيلة ومجموعة من المواضيع. إذا ينطلق عبد الرحمن بن خلدون من مرجعية إسلامية وليس من مرجعية فكرية حديثة كما هو الأمر عند ميكافيلي. ابن خلدون أو عبد الرحمن بن خلدون كينطلق من مرجعية إسلامية تاريخية ليؤكد أن السياسة هي تدبير شؤون الرعية بما يخدم مصلحتها ويحقق صلاحها. إذا هنا لاحظ معي المفاهيم تتغير، ما بقيناش كنقولوا الحاكم أو الأمير والمحكومين، ولا كنقولوا السلطان والرعية، وهذه مفاهيم ذات طابع إسلامي بطبيعة الحال. إذا على السياسة ماشي مجال الصراع، السياسة مجال للرفق والاعتدال، مجال لتدبير شؤون الرعية بما يخدم مصلحتها ويحقق صلاحها. لذلك يجب على السلطان أي رجل الدولة أن يتحلى بالرفق والاعتدال، هذه الصفات يجب أن تكون في الحاكم، ماشي أن يكون ماكرا وقويا كالأسد، لا، فعلى السلطان أن يكون رحيما رفيقا محبا لرعيته وفيا لها، لأنه إذا تحلى بالقوة والعنف والبطش والمكر سيعمل على إفساد أخلاق الرعية.
فتتصف بالكذب وعين عوض الصدق، والخيانة عوض الوفاء، والنفاق والخداع، فتتخلى عنه في أوقات الأزمة والشدائد، بل قد تتآمر ضده فتتحين له الفرص للقضاء عليه، لأنك أنت الذي قمت بإفساد أخلاق الرعية. كما يجب عليه أن يتحلى بمكارم الأخلاق فيكون معتدلا في سلوكه، يعني بدون إفراط وبدون تفريط، وصفاته لأن ذلك هو الكفيل بأن تبادله رعيته الوفاء والطاعة والإخلاص، وتدافع عنه أيضا في أوقات الأزمة وأوقات الشدة. إلى هنا يخلص ابن خلدون إلى أن الدولة يجب أن تدبر الشأن العام وأن تمارس سلطتها السياسية بالاعتماد على الرفق والاعتدال ومكارم الأخلاق، وليس بالبطش والجبروت والعنف والقوة. مفهوم؟ ربما هذا موقف ابن خلدون موقف مرجعي إسلامي قديم شيئا ما، أو كينتمي من العصور الوسطى، لكن دعونا نتساءل، أليست هناك مواقف سياسية معاصرة جدا تتحدث عن مبدأ فصل السلطة؟ بطبيعة الحال نعم. وهنا سنقف عند الفيلسوف الفرنسي مونتسكيو. مونتسكيو هو من رواد الفلسفة السياسية المعاصرة، وجاءنا بمفهوم جديد جدا وهو مبدأ فصل السلطة. فصل السلطة. إذن هذا ربما موقف مغاير تماما. ينطلق مونتسكيو من أن الدولة الحديثة أو الدولة الديمقراطية العادلة تمارس سلطتها السياسية اعتمادا على مؤسسات وأجهزة يصنفها حسب وظيفتها إلى 3 أنواع، وهو صاحب مفهوم مبدأ فصل السلطة. إذا كم من سلطة عندنا 3 ديال السلطات، عندنا السلطة التشريعية والسلطة التنفيذية والسلطة القضائية. هادو كاينين في أي دولة، ولكن المشكل ماشي واش كاينين ولا ما كاينينش، المشكل يكمن هل هما منفصلين، أو هل هذه السلطات منفصلة أم مجتمعة في يد شخص واحد. هذا هو المشكل المطروح. بالنسبة للسلطة التشريعية في كتجسد، شكون اللي كيجسدها؟ يجسدها البرلمان، ومهمتها تشريع القوانين أو تعديلها أو إبطالها، هو البرلمان. المؤسسة الثانية أو ربما السلطة الثانية هي السلطة التنفيذية. شكون اللي كيمثلها؟ كتمثلها الحكومة. وشنو هو الدور ديالها؟ هو تنفيذ القوانين وتطبيق تلك القوانين والتشريعات التي عملت السلطة التشريعية على إخراجها أو وضعها. وكما تهم هذه السلطة التنفيذية حماية حقوق المدنية للمواطنين. السلطة الثالثة هو السلطة القضائية، كتجسد في القضاء أو المحاكم. مهمتها هو حل المنازعات والخلافات بين الأفراد والجماعات وحماية حقوق الجميع وتحقيق العدالة والمساواة والإنصاف. لذلك يؤكد مونتسكيو أن الدولة يجب أن تحترم مبدأ فصل السلط، وسطر على مبدأ فصل السلط، وتعمل على تجسيد ذلك فتضمن استقلاليتها، لأن احتكارها من طرف شخص أو مجلس معين يؤدي إلى الطغيان والاستبداد. واستمرارية الدولة يتوقف على الفصل بين هذه السلطات الثلاث. وبذلك يتضح أن مونتسكيو يعتبر أن السلطة السياسية سلطة مؤسساتية فوقية مركزية بنيوية. لذلك يجب أن تكون هناك مبدأ الفصل، يعني لا يمكن أن تكون هذه السلطات مجتمعة في يد شخص واحد، فلو جمعت في يد شخص واحد لسادت الاستبداد، أو لساد الاستبداد ولساد الطغيان. ولكن إذا كانت متفرقة أو منفصلة فربما يؤدي ذلك إلى العدل، الكل يؤدي مهمته، والكل يعني يربط مسؤوليته بالمحاسبة إلى غير ذلك. لذلك يتضح أن عندنا 3 ديال المواقف. الموقف الأول ديال ماكيافيلي يؤكد على أن السلطة السياسية تقوم على القوة والمكر والخداع، بينما موقف ابن خلدون من منظور إسلامي يعتبر أن الدولة تقوم على أو السلطة السياسية تقوم على الرفق والاعتدال، بينما مونتسكيو يعتبر أن الدولة أو أن السلطة السياسية يجب أن تقوم على مبدأ فصل السلطة.